بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد. موضوعنا اليوم بدنا نحكي على السودو كلاس. ترجمة كلمة سودو خلينا نحكي مستعار، يعني الكلاس المستعار. خلينا نتعرف عليه مع بعض. في البداية أنا في عندي an order list بدي أطبق عليها فكرة السودو كلاس. أول إشي ناديت على الليست، مش قلنا إحنا كل عنصر هو عبارة عن ال I اللي هو الليست ايتم. نقطتين رئيسيتين هي معناتها السودو كلاس. بحكي له first child، يعني هات لي أول طفل عندك اللي هو ال HTML، صح؟ هذا أول طفل عنده. وأعطيه مثلا color red، فراح يصير إنه ال HTML راح يصير لونها أحمر. طب مثال ثاني، list item، هات لي آخر عنصر عندك وأعطيه اللون الأخضر. بالضبط، هاي الجافا سكريبت راح يصير لونها أخضر. بدي هسه أنا CSS، عرفنا first وعرفنا last. في عندنا كمان خاصية اسمها length children، وبعطيه أنا الرقم. كيف يعني الرقم؟ هاي 1 وهاي 2، حكيت له 2، قلت له color pink، راح يصير عندك السي اس اس شو لونها؟ لونها بينك. أتوقع الفكرة صارت واضحة. أعطيك كمان مثال عشان توضح أكثر. في عندنا نفس الليست لكن زدت لك عليها الرياكت جافا سكريبت، وإن شاء الله راح أشرح لك فكرة الرياكت خلال كورس السي اس اس. راح يكون في عندنا، خلينا نحكي، محاضرات بتحكي عن مجال الفرونت اند بشكل كامل. من ضمنها راح اشرح لك عده فريم ورك وشو الاختلاف بيناتهم، ايش يعني الرياكت. اجيت حكيت لك هسه انه في عندنا ليست لينث تراي اود. اود هي الاعداد ايش؟ الفرديه، يعني مثلا 1 3 5 7 9. تمام. قلت له خلي لي اياهم بلو، فالاتش تي ام ال راح تكون ايش؟ ازرق، والجافا سكريبت برضه راح تكون زرقاء. ليش؟ لانه هي 1 وهي 3. أتوقع الفكرة لحد الآن واضحة. لو حكيت له list item length child even، إيش يعني even؟ يعني الأعداد الزوجية، زي مثلا 2 4 6 8 10 12 14 وضلك مكمل. فقلت له الأعداد الزوجية خلي لي إياها أورنج، فاثنين سي اس اس والرياكت كمان حتصير إيش؟ أورنج، هي 4. شوف معي كيف؟ أتمنى تكون الفكرة صارت واضحة. حنطبق هاي الأفكار مع بعض ونتعلم كمان أفكار ثانية باستخدام السيدو كلاس. أنشأت لك فولدر جديد اسمه 15 سودو كلاس. في عندك هنا اندكس وفي عندك هنا ستايل. في الاندكس راح يكون في عندك هنا البادي، داخل البادي راح يكون في عندك هيدر، داخل الهيدر راح يكون في عندك ان اوردر ليست واعطيتها لانجوج هي الاتش تي ام ال والسي اس اس والجافا سكريبت والرياكت. في المين في عندي باراجراف. اول شغله، ليش بعطيني تحذيرات هنا؟ لانه انا مستخدم اكستنشن اسمها سبيل. هيها سبيلنج هي بتحسن لي المشاكل الموجودة عندي باللغة الإنجليزية. هي كود سبيل تشيك. بكل بساطة الهدف منها إذا كتبت أنا كلمة غلط هي تصحح لي إياها. نزلها راح تفيدك كثير، اعملها انستول. هي عبارة عن اكستنشن بالفيجوال ستوديو كود اسمها إيش؟ سبيل تشيك، والهدف منها إنها تشيك لك على الكلمات اللي بتكتب باللغة الإنجليزية. ليش هون بتعطيني تحذيرات؟ أنا كاتب خطأ؟ لا، الفكرة في الفيجوال ستوديو كود في شغلة كثير حلوة اسمها لور. هاي شو فكرتها؟ لما تعمل انت عليها انتر بتجيب لك كلمات جنريت، يعني كلمات من عندها، وممكن تكون كلمات خاطئة. الهدف منها انك انت فقط بتعمل تيست. وضحت؟ الهدف منها انك انت فقط بتعمل تيست، اختصارها لور. فاتمنى تكون فكرة اللورم صارت واضحة. راح اشطبها زي هيك. في المين انا في عندي 3 باراجراف، 1 2 3. اخر باراجراف معطيها كلاس نو. تمام، اخر واحده بس. بعدين كمان في عندي ان اوردر ليست واسمها السمري، وهون انا حاط لك كل الاشياء اللي نتعلمها مع بعض، راح اشرحها في النهايه. راح تطلع عندك النتيجه بهذا الشكل. راح يبلش هسه في اول ليست هي الفوق ال HTML والسي اس اس والجافا سكريبت والرياكت، وراح نطبق عليهم الخصائص اللي تعلمناهم مع بعض. هنيجي هسه على ستايل من هون افضل، واحكي لك انه اول شغله انا في عندي ان اوردر ليست دوت لانجوج. هي اول واحده حكينا عنها الكلاس لانجوج.
أنا علمتك الكومباين، فبحكي له هون list item، بعدين pseudo class، وبحكي له first dash child، وهون كل براكت. طيب بدي أحكي له إنه أول واحدة يكون لونها red، سيف، وهي صار لونها red. نيجي كمان مثال، بدي أعمل كوبي زي هيك على السريع، وهي كنترول في، بس هالمرة ما بدي أحكي first، بدي أحكي last، بدي أحكي له تكون green، سيف، وهي صارت الرياكت green. طب كمان بدي أنسخها مرة ثانية وأعمل كوبي، وهي كنترول في، هالمرة بدي أحكي له مش last child، بدي أحكي له length child، وبدي أحكي له مثلا رقم 3. رقم 3 هي الجافا سكريبت، بدي أخليها مثلا بيضة. طبعا كيف صار لونها؟ فأتوقع أول 3 خصائص بالسيدو كلاس صارت واضحة. حكينا كمان أنا عندي شغلة اسمها odd وشغلة اسمها even. unordered list language، بدي أحكي له list item pseudo class، وبدي أحكي له هنا list child odd الأرقام الفردية. هون بقدر أنا أشيل الدوائر. كيف؟ بحكي له list style type، وبحكي له مثلا none. إيش معنى كلامي؟ إنه الأرقام الفردية راح تشيل عليها الدوائر اللي هي 1 و3، بقطع عليهم دوائر. طب نفس المثال كوبي، وهي كنترول في، بدي أحكي له هون even الأرقام الزوجية. بدل نون في عندنا عدة تصاميم. كنترول سبيس في الويندوز بتطلع لك الخيارات، وكوماند اي في الماك بتطلع لك برضه الخيارات، هي قصدي عنها الخيارات. في عندنا هون كثير تصاميم ممكن تجربها لحالك جدا جميلة. مثلا هاي خلينا نحكي الخطوط الرومانية، سيف، بتذكرها حكينا عنها بلغة الاشتمال. طب ايش في كمان؟ في سكوير دي تكون على شكل مربعات. حصل تحدي لك، جرب كل الخصائص الموجودة عندي إياها في الليست ستايل تايب، وتعرف عليهم واحدة واحدة وشو بتعطيك ستايل. أنا استخدمت هون السكوير. طيب كيف خلال الدورة كل مرة رح أعلمك شغلة فيهم، لكن مش غلط تتعلم هسه مرة واحدة بعد المحاضرة وتطبقهم لحالك. فأتوقع صار فكرة الأود والإيفن صارت واضحة. بدي أطبق هسه فكرة الفيرست تشايلد واللاست تشايلد على الفقرات. كيف؟ هسه الفقرات موجودة داخل مين؟ داخل المين. برافو عليك. في المين في عندنا باراجراف، بقول له أول باراجراف first child. إيش معنى كلام؟ معنى كلام إنه داخل المين مش في عندك باراجراف 1 باراجراف 2 باراجراف 3، بحكي له أول باراجراف في المين بس أول واحدة first child. أخلي مثلا اللون إلها مثلا ريد كمثال طبعا. طيب بدي أحكي له هسه مين باراجراف last child. في last child بدي أحكي له هون إنه والله آخر باراجراف بده يكون مثلا لونها كلر. طيب استخدم الألوان عشان تكون موضوع سهل. أكيد انتبهتوا من خلال المحاضرات السابقة بستخدم فكرة الكلر كثير، لكن لقدام إن شاء الله راح نبلش نبني موقع كامل لحالنا، فهتعلم كل الخصائص ونطبقها كثير. مثلا بدي أخليها بلو، سيف. طيب قاعد بسيف لكن ما تأثرت آخر واحدة. هسا سؤال، هل آخر إشي عندي إياه في المين في عندي باراجراف؟ لا، في عندي an order list، صح؟ انتبه على النقطة هاي، إنه أنت ما عندك في آخر المين باراجراف، عندك an order list، هي آخر باراجراف. بدي أضيف هسه هون باراجراف، بحكي مثلا لون بشكل سريع، سيف، وخلينا نطلع هسه بالضبط. هي صار لونها أزرق. شو بتفهم؟ إنه لما أنا أحكي له last child أو first child، الموضوع بيعتمد على إيش موجود في البداية. يعني أنا في المين في عندي باراجراف في البداية، في عندي باراجراف في البداية في المين. طب في المين في عندي باراجراف في نهاية المين، سابقا ما كان في عندي، هسه ضفتها فاشتغلت. لو بدي أعطي هاي الثالثة كلر، شو بستخدم؟ مين باراجراف، وأي واحدة بحكي له هاي سودو كلاس. مش علمتك الليث تشايلد؟ الأولى 1 الثانية 2 رقم 3، هاي رقمها 3. مثلا نحكي كلر، مثلا خلينا نستخدمها باللون الحلو، هي اشتغلت. فأتوقع هسه صار الموضوع بالنسبة لك سهل. آخر خاصية بدي أعلمك إياها بدنا نطبقها،
على unordered list الأخيرة. تعلمنا first child، تعلمنا last child، تعلمنا length child، تعلمنا كمان odd even. إيش ممكن نتعلم كمان؟ آخر واحدة شو سميناها إحنا؟ أعطيناها class summary. بحكي له unordered list dot summary كل براكت. أول شغلة pseudo class myth last child. إيش فكرة last child؟ أول شغلة تعلمنا إحنا length child، كنت تعد من هون 1 2 3. هسه لا، بيعد بالعكس. مثلا قلت له 2 بدي أحكي له مثلا font size 30 بكسل كمثال. طبعا شو اللي صار؟ سيفت. هل في إشي تغير؟ لا. طيب خليها مثلا 40 بكسل 50 بكسل. ما اشتغلت. ليه ما اشتغلت؟ انت شو حددت؟ حددت ال unordered list. هل حددت الليست ايتم؟ نسيناها صح؟ list item سيف اكيد حيضرب انه البكسل كثير كبيره. بدي احكي مثلا 20. لما حكيت له 2 على مين اثر؟ برافو عليك، اثر على اخر واحده. هون بدي احكي لك انه لازم ما ياثر على اخر واحده. 2 من اللاست بعد 1 2 لازم ياثر على الاود. معناته في الان اوردر ليست كاني انا مخربط وضايف الباراجراف بداخلها، لانه مفهوم اللاست تطبق بشكل خاطئ. روح على الاندكس بالضبط، هذا اللي صاير. شايف الان اوردر ليست جواتها الباراجراف، عشان هيك طبق لك اياها على الاخيره، لكن ما طبقها على الاخيره. هو عد 1 باراجراف 2 طلعت مع الايفن. هسه راح اعمل كات للباراجراف واضيفها بعد ان اوردر ليست. بالضبط هيك صح. شفت كيف؟ طبق لي اياها على الاود. ملخص سريع لفكره اللانث ليست تشايلد، بتعد بالعكس، بتعد من تحت. فبتحكي 1 2. خلينا نحكي مثلا هون كلر، وبدي احكي هون مثلا ريد. سيف. بالضبط هي طبق لي اياها على الثاني. لو حكيت له هسه 3 شو راح يصير؟ هيعد 1 من تحت 2 3. وهيك بنكون خلصنا السودو كلاس. أتمنى كانت الأفكار واضحة وسهلة، وبنشوفكم إن شاء الله في المحاضرة القادمة، ويعطيكم العافية.